يا كثر الشعر سجل دخل باللي على عرش الشعر متربعه، قصيدتي ترقص على قرع الطبل مثل الفارس فيها الضرر والمنفعه. الضر مهبول يقول ولا يطول ولا يبرهن هذا فعله تنفعه، ما يقلبها على طرف الخجل ولا موردها لسوق المعنعه، انصبها سيد المراجل والفعل الليل يا من قال كل يسمعه. للمرجله مرجع ومفتاح القبور وثايق الامدح منهم وقعه، لو الكرم يذكر مناسبها ويقال يقال ابا فواز نايب مرجعه، مجلسها من صال السواير والسبر فيها البشاشه والسعادة والسعة. عمي وعمي جعل زوله ما يزول نايف بن سليمان واسمه يرفعه، اليا غضب ما يقبل انصاف الحلال يرقص الدنيا على راس اصبعه، من ذخر عود سيرته عطره كان الرضا محبينه والشرف وقعه. حكم لا صعبت على الارض بالعقول اقدم ويحسمها بجابه مقنعة، في وجه من ينصاها ما حط القفر في بانذته للضيوف مشرعة، جد سلمان الكريمي وشقل يجعل في الجنة ذراه ومرجعه، واللي بعد ترحيب تنحسب الاصول يسمع صداها بالجهات الاربعة. يا مرحبا مودناها حاجب يا حد تشبه لمطلع القمر من مطلعه، يا مرحبا كلمة وسيرتها تطل يتبع لها تكملنا ما تتبعه. يا ضيوفنا تقديركم ضد النزول ما يرتخي ولد باشا منبعه، وعيد توجيه الامر للكنترول يبغى تهانينا بصيرة ممتعة، مبروك يا ذخر المطانيخ الزحل يا المحزم اللي ما خلق من يقطعه. ابوك يا نواف لطلع عجول وانت بفعلك صرت متوازي معه، من جاد صرختكم ما ترضون الميل فلا على العادي موجعة، شفنا يا بن نايف على جنبك نصر واللي تهقوى في حمانا نردعه. احفاد باشاه المواقف الجهول اجا نهار فيه كشف الاقنعة.